لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مشاهدين العزاز، مغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، اخوتنا العرب، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى حاجة ان شاء الله. نبداو الفيديو كيف العادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا البنات، روتين جديد، ايوا نهار جديد، نهار يوم الاثنين. طابوا لي رجليا، والله العظيم طابوا لي رجليا بالجري والخدمة والجري. كنت كنقلب على الكرا ما لقيت والو، والله الا تفقست وحق الله العظيم. تلقى شي ديور ما لا علاقة والثمن طالع، لا علاقة لا علاقة. l'humidité وانا فيا الحساسية، بغيت نخرج من هاد الدار اصلا فيا الحساسية، كنتخنق وكنمشي كنقلب ما كنلقى والو. الديور لا علاقة ليهم والله، والديور اللي مصلوحين الثمن ديالهم خيالي. وناري ناري ناري، هادشي ولا تيخلع. المسكين ما تلاش يعيش، ما تلاش يسكن، ما تلا حتى حاجة. بزاف والله الا بزاف. ايوا لا اله الا الله، الله يدير لي فيها الخير. ايوا صافي، انا جيت خرجت من الخدمة، مشيت كنقلب، تيضاخ عليا راسي بالشمس. صافي وجيت درت طويجين بالزربه ديال الدجاج مع الخضيره وصافي، ارتاحيت، تغديت وارتاحيت، صليت العصر وخرجت عاوتاني تنقلب نقلب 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 نقلب. واو، قلبت بوحدي. السمساره عرفتي هي اللي خرج معاكي من هنا لهنا يقول لك اري بحال انت عندك خلصه. ايوا لا اله الا الله، لا اله الا الله. هادشي والله الا بزاف وتقهرنا وحق الله. انا هاد الدار ما حملتهاش، تتخنق فيها وما مهوياش. ايوا لا اله الا الله، وباقي ما صلحتش فيها حتى حاجة، ما حوايج باقي محطوطين في الارض ديال اللي غتلبسي ما كتعرفي ما تعرفي، واحد الروينه طلع لك الدم. صافي فقست والله، هو حق الله ما لقيت ما نقول، حق الله العظيم هادشي بزاف بزاف والله. عييت فيا هك وفيا هك وحق الله العظيم، فيا الخدمة، فيا الدار، فيا هز الهم، شي ولا تيضرني راسي والله العظيم. استغفر الله يا ربي، استغفر الله. والو حق الله، عرفتي شي ديور كنشوفهم لا علاقة، اما تلقاهم فيهم ريحه القوادس ومقشرين ويقول لك ثمن خيالي، ما كاين غير 1500 درهم، 1700 درهم، 2000 درهم. واو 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 واو، بزاف والله الا بزاف بزاف. مسكين مبقاش يعيش وحق الله، كلشي غالي وبنادم ما عندوش باش غيكري هاد الثمن هذا بزاف. اي والله يدير لي فيها الخير. ايوا صافي، انا كنولي نبدا نقلب نقلب صافي. وهذا مول هاد الدار برزط قالك باغي تخلصيه، وانا كنت كنقول زعما لقيت شي حاجة نخرج، ساعة والو والو، كيف صلي السر. اي والله يدير لي فيها الخير. دعيو معايا البنات، دعيو معايا نلقى شي دويره، دعيو معايا وسهل عليا الله وندير كاع شي دويره تطلع ليا القناة. الله يتمم مسكينه كتمرض بهذا الشيء وحق الله العظيم. هادشي والله الا كيمرض في الخاطر وحق الله. دعوا معايا المشاهدين وعاونوني، الله يعمر ربي يسهل عليكم. والله الا قلبي ربي اللي عالم به وحق الله العظيم. بعض المرات وحق الله تبقى نبكي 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 حتى كنبرد على راسي. هادشي اللي كاين والله، مرضني انا الكرا بزاف، متنلقاش واش نخلصو كذا. كاينه شي خدمة اللي ايوا دعوا معايا، الله يعمر ربي يسهل عليا ويسهل على جميع المسلمين، الله يفتح لنا بيبان الرزق. صافي انايا درت الدجاج وغسلته مزيان، صافي درت العطريه وبصيله. غادي ندير خضيره داكشي اللي عندي وصافي نتغدى. ايوا غادي نستراح حتى نصلي العصر وعاد غادي نخرج عاوتاني. ايوا هادشي اللي كاين. 100% ما تلقاش داكشي اللي والو، شي حاجة زعما اللي تبغيها لك الخاطر والو. دوك الديار اللي عندنا مصلوحين وزوينين بحال داك اللي كنشوف انا الناس يكريوهم في الداخل، عرفتي هذا شحال دايرين؟ 2500 درهم. بزاف بزاف والله الا بزاف. ايوا لا اله الا الله. كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ ايوا نتمنى تكونوا بخير. كنشارك معكم اي حاجة، اي مشكل عندي، اي حاجة. كنحس بكم عائلتي وخوتي وخواتاتي، كنحس بكم عائلتي الثانية، كتسمعوا ليا وكتحسوا بيا. الله يعمر ربي يسهل عليكم. ايوا هادشي اللي كاين المشاهدين العزاز، كنشارك معكم اي حاجة، ما كنبخل عليكم حتى شي حاجة. ايوا نتمنى نتوما ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم وال partage و les likes ديالكم، راكم نتوما هما النوارات ديال هاد القناة. الله يخليكم دائما ليا يا ربي، كتفرحوني الله يعمر ربي يفرحكم. واللي مريض الله يشافيه، واللي كيتمنى شي حاجة الله يعمر ربي يسهل عليه. وصافي هنا تنديرو هاد الطواجن هكا، ندير ليه الخضيره ديالو كما كتشوفوا. ايوا قولوا لي اش عجبكم الطواجن، قولوا لي في التعاليق. ايوا الله يسهل عليكم. وقولوا لي حتى نتوما اللي كارين، واش قولوا لي واش نتوما عندكم الكرا هكا طالع. الله يسهل عليكم. قولوا لي في التعاليق باش ناخذ فكرة واش غير هنا اللي كنحس انا بحال هكا هادشي غلا بزاف، ولا كاع المدن المغربية. ايوا الله يدير لنا شي تاويل ديال الخير. هادشي اللي كاين صافي. و درت ليه هكا واحد مطيشه من فوق، وغندير ليه شوية ديال الزيتون عندي وفليفله شوية ديال الحامض. كان هذا هو غدايا. كنتمنى يعجبكم. والله سمحوا لي ما درت والو، لحقاش والله العظيم الا عقلي تاف مع الجري جري جري ما كتشدش ليا الوقت والله الا راه ومريضه وما شكيتش عليكم تضرني الضرسه، كتخلينيش نعس، رغم ذلك واقفة والجهد لا جهد الله. ايوا دعوا معايا، دعوا معايا الله يعمر ربي يسهل عليا. دعوا معايا المشاهدين العزاز، راكم عزاز وغاليين والله. راني كنهضر معاكم كنفرح بانني كنجمع مع خواتاتي والله. الله يسهل عليكم. المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، وخوتنا العرب، جزائر، تونس، الدول العربية كاملة. الله يخليكم، يخلي لكم صحتكم. ها انتم كما كتشوفوا كيف جا الطويجين. نتمنى يعجبكم. هذه هي الطريقة ديالي اللي كنطيب بها الطاجين. ايوا انا بعد ما طاب.